السلام عليكم ورحمة الله وبركاته التلاميذ الأعزاء، مرحبا من جديد. الآن سننجز التمارين، بعض التمارين ديال المعايرة. عندنا جوج تمارين غنشوفوا التمارين هاد، نحاول ننجزهم بسرعة باش تاخدوا فكرة أكثر عمقا حول هاد المعايرة والطريقة ديال التعامل مع الحالات ديالها. إذا نبدأ على بركة الله. إذا عندنا en dose par titrage conductimétrique un volume VA de 20 ml de la solution d'acide nitrique de concentration Ca et par une solution de dioxyde de sodium de concentration Cp02. donc من خلال المعطيات او هاد المقدمات نعرف بان المجهول عندنا اللي خصنا نحددو هو Ca. اذا Ca هو la solution attitrée et Cp هو la solution titrante. Le suivi du titrage par conductimétrie permet de tracer le graphe. إذا كما شفنا في الدرس الجراف ديال G en fonction de V, VB bien sûr, c'est contre faire un schéma légendé du dispositif du titrage. إذا هنا خصك تعلموا ترسم بالمسطرة. أنا ما عنديش مسطرة هنا. إذا ضروري غديروا السحاحة ودير فيها لو روبيني ودير هنايا الكأس bien sûr ودير l'agitateur ودير واحد السيبور، هاد السيبور كي فا بورتي اللي غيهز لينا. هزنا هذا وهزنا تا البيغيت. هنا رسم غير دقيق، المهم كما مرسوم تما في الشكل تحاول ترسمه، تعطي غير الافكار العامه ديال الطريقه. دونك maintenant on passe لا بلاتي ناخدو لاغوم ونمحيو هاد الشيء هذا. Bien. Donc maintenant, on va le voir. Première question, voir le cours. Voir le cours. D'accord. Établir l'équation de la réaction. Dosage. Et dans le dosage qu'on fait HNO3, c'est acide. Ou H- base. Vous voyez qu'il y a un ion inactif. Et dans HNO3, là, on va dire عندنا الدوزيام بغينا نديرو لي كوبل. إلا صابنا لي كوبل واخا مطلبهمش منا غادي تسهل لنا العملية. إذا عندنا HNO3 هذا أسيد، الحيدة منو H بليس شنو يبقى لنا NO3 موان. ديجا درناه. نشوفو الثاني اللي هو HO موان. إذا HO موان يلعب الدور ديال الباز. إذا الأسيد ديالها كما شفنا في الدرس هو H2. إذا معادلة التفاعل تكون هي N3 نعم سيدي غادي يتفاعلنا مع H او باش يتحول لينا ل NO3 moins ion de nitrate زائد H2. هذه deuxième question. Troisième, établir le tableau d'avancement. Tableau d'avancement سي ضروري خصنا نطلع الوثيقة شوي. Bon, tableau d'avancement. إذا أخذتو على المعادلة. إذا نحاول نحل هادشي تبقى ليا ليسباس، ضروري ليسباس دو طرافاي. إذا tableau d'avancement غندير دي تخوازيامون. وأنا بالنسبة ليا المعادلة محطوطة مغاديش سميتو. بون إما غنحتاج نكتبها من جديد. سنقسم هذا على 3. تقريبا نو دخلها 9 دقائق. الوغ هنبقى. إذا هنا غادي ندير واحد قاسم هنا. نو مقبولش، نعاودو نصايبوه. دونك واخا هنا تكون عندنا ليكواسيون. هنا ايتا ما خداتنيش للاسف، غنضطر نحيها نكبر شوي. دونك عندنا ايتا initial هنا. المهم initial تعرفوها
On a intermédiaire, on a état final. نغادي للإكواسيون ديالي ديقنا H NO3 ما يتفاعلنا مع H O- باش يتحول إلى NO3- زائد H2O ياك. غندير واحد الخط فاصل هنا، وغندير خط فاصل هنا، وغندير خط فاصل هنا. وبالنسبة للماء كتب لي نفس الجملة السابقة اون اكسي. علاش؟ لأن الماء كاين عدة مصادر. هذا السيد نسميوه ان ا، هادي باز نسميوها ان بي، وهذا مازال ما كاين والو. دونك هنا ان ا موا اكس، هنا ان بي موا اكس، وهنا اكس. هنا ان ا مكسكوز على سميتو اكس ام موا اكس ام، هنا ان بي موا اكس ام، وهنا اكس ام. صافي. اذا هذا الطابلو دافونسمون عادي كما درناه سابقا، تيتعاود يكتب من جديد. بيان. ديتيرميني لا ريلاسيون ديكيفالونس بنفس الطريقه عاوتاني. هادي كاتخيامون غندير عاوتاني ان فينال ديال ا ايكال زيرو اي ايكال زيرو اي ان بي او بيان ان فينال دو بي ايكال زيرو. و فينالمون غنلقاو بان اكس ماكس تساوي لنا ان ا تساوي لنا ان بي. شنو هي ان ا؟ هي سي ا في ا، وهذه هي سي بي في بي. ونشوف شكون اللي كنا تنزيدو. تنزيدو سيدي في بي. اذا هنا هذاك اللي تنزيدو هو تنزيدو ليه او في الاخر، لان الحجم ديالو هو اللي غنوصلو به للتكافؤ، وهذه هي سميتها ريلاسيون ديكيفالونس. سانكيامون ديتيرمين لو فوليوم ديكيفالونس. غنشوفو الشكل ساهل، هي او سقطوه. هنا كانت 6 وهنا 10. اذا الا كانت هذيك 6 وهذه 10 تكون هذه هي 8. اذا غرافيكمون سانكيامون نديرو غرافيكمون يعني مبيانيا غرافيكمون on trouve on trouve VBE égale 8 ملم. السؤال بسيط ياك. سادسا الفخوي. دابا الفخوي ديال ليكزارسيس. Déterminer la concentration CA de la solution de nitrate ou bien d'acide nitrique. CA. إذا نديرو هنا عندنا CA VA égale CB VBE implique que CA لاحظوا التمرين كي بسيط فيش مجهود كبير. CB VBE هذه راه هذه واخا ما تتشبهش ليها. نعاودو نكتبوها من جديد تماشيا مع هاد الكتابة. دونك هنا ونقسمو سيدي على بقاتنا في هاك. نديرو تطبيق عددي نشوفو لي دوني نعم سيدي. في بي راه عارفينها. نشوفو سي بي شحال. شوفو سيدي سي بي شحال. قيسها فاصلة جوج والاخرى 20. إذا نكتب هنا ناخد الستيلو نديرو 0.0 هنا سيدي. نديرو هنا 0.2 في 8 مقسوم على 20. 0.8 بلاتي. إذا هاد الجوج غتمشي مع هاد الجوج. 10 تناقص جوج تنظن غتبقى 8 10 تناقص جوج. جوج مع جوج صفر واحد صفر جوج. إذا هي هاديك تنظن تكون صحيحة. ندير هنا الوحدة مول بار لتر. ولاحظوا بأن التمرين بسرعة جاوبنا عليه باختصار. ندوزو للتمرين الذي يليه. التمرين الثاني ماذا يقول كذلك؟ إذا التمرين الثاني pour déterminer la concentration CA en diode I2 ثنائي d'une solution de Tarnier. ندير الهدف ولقاو تركيز سي ان ديال هاد الديود واحد المحلول تيتسمى تارني. On dose un volume V1 25 de solution de Tarnier par une solution de thiosulfate de sodium. هاد thiosulfate de sodium سميتو جوج Na+, S2
O3 de moins. De concentration 0,02. Données, couple, oxydoréducteur. Mise en jeu, I2 et moins. S4O6 de moins, S2O3 de moins. Le volume versé à l'équivalence, 12,1 ml. Établir l'équation de la réaction, établir le tableau d'avancement, déterminer la relation d'équivalence et déterminer la concentration C1. إذا بنفس المنطق bien, on va commencer la correction. إذا l'équation du dosage ou bien l'équation de la réaction. إذا oxydoréduction بعد إذا قلت سيدي I2 غيتفاعلنا مع تيسولفات عاوتاني هذا ايون اكتيف هذا ايون اناكتيف ما غاديش يتفاعل لينا هنايا ما عندوش دور. اذا اي 2 غيمشي لنا مع اس 2 او 3 اذا اي 2 ها هو هذا اوكس يتفاعل مع هذا اللي هو ريد. هذا ريد وهذا اوكس. اذا ضروري ندير نفس المعادله ديالهم بجوج. اذا هنا عندنا ليكواسيون. اذا اي 2 نديرو اي 2 هو الاول غيتحول لنا لاي موان. اذا باش يتحول لنا لاي موان شنو خصو؟ هذا اوكس شنو تيدير الاوكس عاده تيحصل ماشي عاده دائما تيحصل لي زيليكترون. اذا نقادو هذا لي زاتوم عندنا دو لي زيليمون دو زاتوم هنا دو. اذا هنا نديرو جوج. اذا اي 2 زائد جوج اي موان زائد جوج او موان تعطيني جوج موان دوز الكترون تانا جوج اي موان كوم ليون ديال اليودور. والطرف الثاني يا سيدي عندنا S2 O3 دو موان. هذا شكون قلنا يعاود الدور ديال الريد يتحول الى اوكس. اذا الريد طبيعته شنو تيدير؟ الريد تيتحول الى اوكس ولكن تيفقد. اذا S2 je m'excuse ماشي S2 S4 هنا O6 دو موان. لاحظوا بان هنا 4 هنا 6 هنا 2 هنا 3. اذا هذا خصو جوج وهنا غيكونوا لي زيليكترون. نشوفوا شحال ديال الشحن هنا جوج موان. هنا ديجا راه كاينه جوج ها هي جوج. اذا جوج 4 موان هنا غير جوج موان. اذا هنا خصني جوج صافي. الشحن اللي كاينين هنا جوج شحن سالبه او جوج الكترونات هنا جوج الكترونات ديال بحال فحال. اذا المعادله الحاصله غتكون هي جوج S2 O3 دو موان زائد I2 تعطينا سيدي جوج اي موان زائد S4 O6 دو موان. اذا هذه المعادله. بيان سور هادو دي زيون هنا راه اكو عاوتاني اكو هنا اكو كاع هادو اللي فيهم لا شارج نديرو ليهم اكو سون دي زيون entourés par les molécules d'H2. اذا مع التفاعل طابلو دافونسمون باش نختصر غنديرو هنا ولا ما خدنيش غادي ننزل لتحت. المهم اذا عاوتاني معادله نكتبو هنا جوج S2 O3 دو موان زائد I2 نعم سيدي تعطيني جوج اي موان زائد S4 O6 دو موان. بالنسبه للزيتا نكتبهم هنايا. هنا نكتب ايتا انيسيال هنا انترميديير هو سيتا انترميديير وندير ايتا فينال. شنو نسميوهم؟ سي ان خاصه بالاي 2 درنا نقسم بعدا نقسم هنا عاوتاني ونقسم هنا. اذا سي ان قلنا هذه يسميوها سي ان. اذا نقدر نختصر ندير سي ان في ان كميه الماده راه هي سي في. هنا ندير الاخرى تكون 2 سي 2 في 2 هنا 0 مازال ما خلطناش. اذا سي 2 في 2 موان جوج اكس يعني معامل جوج
هنا سي ان في ان موان اكس، هنا جوج اكس، هنا اكس. إذا هنا سي دو في دو موان جوج اكس ماكس، سي ان في ان موان اكس ماكس، جوج اكس ماكس، هنا اكس اكس ماكس. إذا دابا الجدول خصو غير بعد خصها تكون راني مسطرة باش تكون الأمور واضحة. إيكواسيون طابلو ديتيرمين لا غولاسيون ديكيفالونس. عاوتاني ديكيفالونس نحاول نجاوب عليها هنا. تخوازيام. إذا عاوتاني ان فينال ديال أ نسميها سينو بس خصنا نكتبوه، نديرو اس دو او تخوا دو موان تيساوي زيرو، أو تاني ان فينال نكتب على هاد سميتو ان فينال ديال اي دو ايكال زيرو. سيتادير شنو ان فينال؟ هي سي دو في دو موان جوج اكس ماكس تتساوي زيرو، ولا سي ان في ان موان اكس ماكس تتساوي زيرو. يعني الهدف هو اكس ماكس نلقاوها، حيت هنا ماشي او، هنا اي بجوجهم تيتساليو في ليكيفالونس، بجوجهم تيتقاداو. يعني اكس ماكس غتعطيني في الاولى غتعطيني هي سي دو في دو على جوج، وغتساوي لينا في الحاله الثانيه سي ان في ان. نربط بيناتهم، هذيك هي ليكيفالونس، هذيك هي غولاسيون ديكيفالونس. اذا غولاسيون ديكيفالونس هي سي، انا لقيتها هي سي دو في دو على جوج تتساوي لنا سي ان في ان. هادي خصني ندير ليها عمليه التأطير صافي. اذا غنخدم بها، انا راه في ان نسيتها صافي. قال لك ديتيرمين لا كونسونطراسيون سي ان، صافي تخرجها من هنا. نحاول نكتبها هنا، اعتذر نكتبها هنا باش نبقى نشوف كلشي قدامي. اذا انا نخدم بهاد الغولاسيون، نسميها مثلا غولاسيون دونك او va nous donner هادي كيسيون الاخرى تاني سي ان ايكال سي دو في دو على جوج في ان، وتطبيق عددي كلشي قدامي. الوغ سي دو هي فين هي 0.002 في دو قالك هو اللي تزاد 12 ياك، نشوف هي هذيك 12.1 وهنا تقسم على في ان اللي 25. بقى تطبيق عددي تحسب السي ان. هادي الدونيا كيسيب بلا ما درت تطبيق عددي. المهم الاسونسيال تفهم الطريقه، وهنا تلقى القيمه دير ليها المول بار لتر. نتمنى يكون التمرين 81 محتاجش مجهود كبير، خصو تذكير باكثر اختزال، حل القاعده وجدول الوصفي الحاله النهائيه دير فيها التكافؤ. وهادشي اللي عطا الله، وشكرا على حسن المتابعه، وإلى اللقاء في فرصة لاحقة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.